يلا نقوم، انا عندي مستشفى بوديكم لها، انا بقطع لكم التذاكر، علي التذاكر والتاشيره بتاعتكم، اي شيء، وبقعدكم هنا في فندق وبوديكم المستشفى. لما تمشوا معاي المستشفى، فزة تتبرعي بكليتك اليمين ورؤى تتبرع بكليتك الشمال، اقوم اشيل القروش كلها. وانت تتبرع أمشي معاكم. ببخرتك. امشي يا عافية، انتوا الاثنين اكبر مني وانا اختكم الصغيرة، انتوا الاثنين تبيعوا، اي واحد يبيع كليه وانا تغمتوا لي معاكم. شوفوا العافية. خليني اكمل كلامي أنا أصغر للنهاية يا منكم. رؤى، رؤى ما اكمل عشا كلامي للنهاية. عشا اسمع دقيقة يا كلامي. عشا، هو ما قاعد. بعد ما نمشي نتبرع بكلية رؤى الشمال، كويس، ورؤى وكلية مفاز اليمين، كويس، خلفي خلاف ظابط. لا عشان لو معلش، لا لا مثلا لا، انا بقوم الشمال. لا ما معلش يا مين، معلش. افهمي يا فوزة، افهمي كلامي، انت واحدة اليمين ورؤى الشمال مثلا، عشان لو الاثنين اتبرعتوا باليمين والشمال بتاعتكم خربت، انا ما بقدر اتبرع لكم بالشمال، شمال الاثنين، واحدة يمين وواحدة شمال. يا اخي البتخرب معلم فيها. عاين، ولو الاثنين خربا حتتبرع لنا بين الاثنين وانت تخط مكانها شنو، تلجا ولا شنو؟ لا لا، بجيب زول، بجيب عمر الارموطي، ممكن اشيل كلاوي الاثنين، عرفتوا؟ عندي اصحابي زي الارموطي ده بشيل كلاوي الاثنين عادي. لا حول، انت عليك الله من التفكيرات تشيل من دي بتجيبها عزوز. من وين؟ ولا عزوز بشيل منه كلية يمين، عرفتي؟ ما لو عزوز احتجت اصلا ما كلب سره، بيحمي صحباته ويصاحبوا الاولاد، عزوز شيل أي- كلاوي أي- أنا الاثنين لو محلك نريحه من زي الحياة عزوز دي ذاته، عشان لا يقعد يوصي بيت، لا يقعد يجتهد مع بنت. لو نخليه محلك يرتاح عزوز من ما الدنيا بشيل دي منه اصلا. كلية، عزوز ليه؟ بشيل منه عيون. انا كان في محلك غايته في زول كده ما مفروض يبيع كليته ولا يدي ناس كلية، مفروض يشيلوا المخ كله، يطلعوه يشيلوه يجيبوا له مخ تاني بتاع بلاستيك. والله بتاع بلاستيك ونسقي له مويه كل يوم، نسقي له اول حاجة مويه بس. بقول للدكتور خدت له بلاستيكه في راسه، لانه نحن دايرين نوقف الشغل حقه. كلاكم الاثنين واحدة يمين واحدة شمال، بتجيب لنا قروش درع عدل، بقوم بنمشي دبي في فيلل في حتة، اوريك نمشي دبي يا اخي، اقول لكم حاجة، دبي اي دبي عشان ذاته انت اهل دقيقة يا بين، انا اسفة معلش المقاطعة. انا أها. وفزة انا اليمين وفزة الشمال، وجبنا قروشنا معانا بعد العملية. أها. انت ليه بتقول نشيل ونمشي؟ بتجمع ليه؟ انا ما مسؤول منكم، انا اللي بس بوديكم المستشفى وبعرف بوظف لكم القروش صح عشان ما تتفرزع بس، لان انتوا بتفرزعوا القروش. معقول يا ولد. والله اسمعوا كلامي، اسمعوا كلامي، انتوا بتفرزعوا القروش، انا عارفكم القروش ما بتاخدوها في يدكم، بتاكلوها طوالي. انا بحفظ لكم القروش، باجر شنو، بشتري لكم فيلا، الفيلا دي كويس معاك بتكون فيها 3 طوابق، ادوني طابق التحت بحرسكم، انت فوق ومفاز فوقك، كويس معاك؟ اها. اكل شراب، انا ما مسؤولين من اكل شراب، بصحيكم بمنبه، قوموا الفطور، قوموا الغداء، قوموا العشاء، كويس معاك؟ نخلي لك موضوع الاكل عشان طمعتنا تونه بالسلطة اليوم كله، نحن زي الكلاب نلحس في التونه. انا لو ببيعوا الرئة ببيع رئتي، لانه روحي محرقاني ونفسي ذاته حاسه بيه وداير اقطعه ذاته عشان زهقت من الموضوع ده. لو شفتي جيب لنا هنديه تاكلنا برياني عشان كليتنا التانية تتهرد وما اشوف خلقتك دي تاني كله كله. لا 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 لا، خلاص بجيب طباخه سودانيه، عرفتوا؟ سودانيه عديل، بجيب حجه كبيرة، شفتوا بتعمل كسره وقراصه وعصيده، تعمل لكم ملاحات، واخليكم تشتركوا في نادي، يا اخي نادي تشتركوا فيه، بعمل لكم صاله بتاعت جيم في البيت. اها، واعمل لكم استوديو. احلام العصر تصدق يا مين؟ والله ما احلام عصر، اقسم بالله، بس كليتين. والله العظيم. فكروا في الموضوع. انتوا كده فكروا في الموضوع، وانا طبعا انت عارفني براكه في السياسة بتاعت القروش، انتوا جيبوا القروش وانا والله استثمرها لكم، وانا اصغر واحدة فيكم وانتوا الاثنين كبار يعني، فهمتوا؟ سووا القصة دي ما وودوني اصغر كل القروش. دقيقة اساوي هنا.